السلام عليكم خوتي المغاربة، خواتاتي المغربيات، مرحبا بكم على قناة مامون بيبي. خوتي خواتاتي، راني تنهي الفيديو اللي جايبه لكم فيها الحقيقة ديال اشنو واقع من ناحية ديال ال sabotage، اللاعب اللي تيتلاعب ناصر بوريطه بقضيه الصحراء. جايبه لكم الحجاج صوت وصوره كما جبت لكم في فيديو اللي قبل، الرابط اللي دخلتوا ليه وقلت لكم بالضبط الدقيقة 20 والدقيقة 22 باش مشيتو شفتوا داك المناظر. فدابا جايبه لكم الرابط وغادي تشوفوا صوت وصوره ببطء، يعني اللقطات ببطء، بشوية بشوية باش تيبان بالضبط. غتشوفوا بالضبط كيفاش وقعات كل حاجة وكيفاش تيتلاعب بوريطه بالمصير ديال المغرب في بزاف ديال الحوايج، ماشي غير في من الناحية ديال الصحراء. هاد بوريطه هذا انا ملي غادي نحط لكم تشوفوا امام اعينكم غادي تعيقوا وتفيقوا وتعرفوا بانه تيلعب بواحد الشكل باش يفلت الصحراء للمغرب. هذا ماشي باغي يجيب الصحراء للمغرب، لا، هذا تيدير واحد السينما، واحد المونتاج، واحد السيناريو، كل مرة تيلعب بواحد الشكل باش يفلت الصحراء للمغرب. نقول لكم الصراحة، هاد الخائن هذا مرة جايب لينا نور زينو بعد ما سب نور زينو الوطن والملك والمغاربة، من الملك من السمطه لتحت سبو، سب المغاربة على محل. مرة جايب لينا نور زينو، مرة غادي تيتلاعب بالشؤون ديال المصلحة ديال الدولة. كل مرة واش تيلعب، وداك اللعب ديالو ما هوش حمار، راه ناصر بوريطه ما هوش حمار، بل يمارس الاجرام في حق الوطن، في حق محمد السادس، وفي حق المغاربة. فانا غادي نجيب لكم تشوفوا اللاعب ديالو بصوت وصوره، داكشي ببطء باش تفهموا كيفاش بالضبط، كيفاش تيدير، كيفاش تيلعب، وكيفاش تيعطي الاوامر للرجال ديالو باش حتى هما يفلتوا لينا الصحراء. فهادشي ديالو صافي دابا عاقوا به المغاربة. المغاربة اخوتي وخواتاتي المغاربة والمغربيات، غادي تشوفوا بعينيكم في الفيديو اللي مور هذا كيفاش تيتلاعب ناصر بوريطه بالمصير ديال المغرب. يا الساعة الحاخام اليهودي داك التدوينات اللي دار ما جاب من خلا. دابا عاد داكشي ولا تيبان ليا عاد مزيان. المهم خوتي خواتاتي، انا تنخدم على الفيديو اللي مورا منها، اللي مورا اللي غنحط مور هادي، انا تندير ليها المونتاج باش غتشوفوا، باش غنوريكم داكشي. ف هاد بعد ما نساليها دابا هاد الهضرة غادي نخلي لكم شوية ديال التفويجه مع انا كيفاش تندير نخدم هاد les appareils هادو اللي عندي في الكوزينة، العصير بلا ما نبرونشي في الضو، هذاك البريق الذكي، اذكى مني. انتم غتشوفوا شنو تناكل ملي تمشي للغابه، دابا الصيف، شنو ال goûter ديالي، شنو تندير فيه، شنو اخر عاود شنو. المهم داكشي اللي تن الخرجات ديالي وداكشي، المهم الاكلات والمشروبات ديالي انا شاركتهم معكم. خليكم دابا تفرجوا في هادشي وترقبوا الفيديو اللي مور هذا، وديروا لي ال like وال partage. السلام عليكم. سلام خوتي خواتاتي، غادي نستعمل هذا فايت هضرت لكم عليه، هاد الكويس هذا اللي ديال العصير. فوجدت بنانه كما العادة ومشيميشه هي هذيك. غادي ندير شوية ديال الحليب، وانتم راكم عارفين هادشي ديروه تبارك الله عليكم. انا علاش تنوريكم هادشي، لان هذا ماشي بحال هذوك الاخرين اللي عند كلشي، اللي عندكم ما شاء الله تتبرونشيوهم. هذا لا، هذا ما تيتبرونشاش. هذا شوفوا تيتبرونشاش، تتبركو على هذاك ال bouton. بلا prise بلا والو وتيخدم راسو. يعني تكون سايق تمشي توقف في شي نزهه، غادي دير بنانه وتجبد كرتون الحليب وتستعمل هذا العصير ديالك. ما تحتاجش تكون في الدار لان خاصك تبرونشي، او في الخدمة مثلا خاصك تبرونشي. هنا لا، هذا لا، هذا انا تنستعملو بلا ما نبرونشي. ف bon دابا انا في الدار من طبيعة الحال، لكن غادي ندير فيه الحليب وغنستعملو، غتشوفوا كيفاش تنستعملو. اخوتي خواتاتي، هانتوما كما تتشوفوا انا درت الفواكه، درت البنانه ومشيميشه وحليبه. ما تنديرش انا السكر لان الفواكه راها حلوه، فعلاش الواحد يزيدها حتى بالسكر؟ OK، ودابا غادي نخدم هادي. هانتوما خوتي خواتاتي بعد ما سديتها، بسم الله، شوفوا هانتوما. هانتوما خوتي خواتاتي بالصحة والراحة. هانتوما العصير ديالي ها هو زويون. فكانت هذه هي زعما شاركت معاكم كيفاش تنخدم هذه sans fil، عصارة sans fil، باش المهم الا بغيتو سبحان الله نتوما تشريوها ولا شي حاجة تكومونديوها، ولا ما عرفتش واش عندكم نتوما في المغرب، الله اعلم، الله اعلى واعلم. هذه هي la portion اللي تناكل، ما تناكلش اكثر من هذا، تنديرو في الطويصه، تنخرج للبحر تندي الطنجره كلها، ولكن هذه هي la portion اللي تناكل. هانتوما تتشوفوا. سلام خوتي خواتاتي، هانتوما شوفوا درت الماء يغلي في هذه داكيه دكا مني. شوفوا ملي تيغلي الماء تطفى بوحدها. هانتوما شوفوا هذا المنظر غادي تطفى بوحدها. علاش؟ لان دكا مني. كنت انا كنساها ونمشي نهضر في التليفون بعد نتم جاية تنجري، لكن هي تطفى بوحدها من تيغلي الماء. هانتوما حضيو مع ال bouton. شريتها بزباله الفلوس made. شوفوا هي غطفى بوحدها. شتيو؟ ف كما تتشوفوا بعد ما درت اتاي ديالي ها هو، درت ال sachet في هادي، جبت هادي ديال الشكلاط هي هذيك. شي شحال الماعون عندي في الكوزينة. هاد ال comptoir هذا ما عنديش هاد الجهة، عندي جوج جوايه. هاد ال comptoir الجهة ديال هاد ال comptoir، هاد الجهة عندي صغيرة ce qui فيه الطنجره وكلشي كلشي هنايا، ولكن عندي عرام ديال البلاكارات وما تنحطش في النهار، في النهار الطنجره على برا وهذه باش تنغلي الماء على برا وكلشي على برا. في الليل ملي تنغسل قبل ما نعس تنغسل كلشي وتندير كلشي في بلاكارات، تيولي هذا ال comptoir خاوي. اما في النهار حتى الوقت النعاس وهذا ال comptoir دائما عامر. المهم هانتوما خوتي خواتاتي هذا ال goûter ديالي، هانتوما تتشوفوا درت هاد سميتو هذا، c'est-à-dire شارياهم ماشي دايراهم باش ما نكذبش. ودابا ندير عليهم الشكلاط. ها نتوما كما شفتوا بحال الدراري الصغار، بحال الدراري الصغار، فهمتوا؟ خربقه زربقه هنايا. ايوا هذا ال goûter ديالي، فهمتوا؟ ايوا ها حنا هذا ال goûter ديالي. ايوا نزيد شوية ديال الشكلاط من الفوق، انا عزيز عليا الشكلاط. المهم احنا زدنا شوية ديال الشكلاط من الفوق. ايوا دابا غادي ندير اتاي في ال gobelet وناخذ ال goûter معاكم. انتم اخوتي خواتاتي هذا ال goûter ديالي. للاسف ما غنخرجوش للبالكون. يعني تنهضر بحال انا راكم معايا زعما. ما يمكنليش نخرج للبالكون لان الصهد والحريقه، الشموش تتحرق. ف غنهز اخوتي خواتاتي طبيصلي وغادي نمشي نجلس في الطبلة في la salle à manger. لو كان دابا الليل مبرده الدنيا ولا الصباح بكري، لو كان نخرج للبالكون تونس معاكم، ندردش معاكم، ولكن حريقة ديال الصهد، هذا ما عطى الله والحمد لله على كل شيء. صافي، هادشي اللي كاين. عرفتي وشنو؟ المرة الماجيه ان شاء الله غنشري هذيك liquide caramel وغادي ونخلطو مع الشكلاط، ندير بحال هكا دابا الشكلاط وندير كراميل بحال هكا من الجهة الاخرى. عرفتي، وانا راه بحال الدراري الصغار من الناحية ديال هادشي ديال السقاطه. واو، تنشري الحلوة والشكلاط. اي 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 اي، وقيلا هذاك علاش زدت في الوزن. على ما حال، اش نقول لكم؟ المهم، بعض المرات ما فيها بس. خليتكم على خير.